Dribble. Easy goal. كما خيرك. ايوه. هاي وراك رايح يا ولد عمي وين؟ ايوه. ايه. ركينا له. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم، معكم محمد اوزورك. رجعنا لكم فيديو جديد وحلقه جديدة. الفيديو تاع اليوم راح يكون حول لعبه Rocket League. عندنا مده ما حطيناش فيديو، mais راح نسيو نعاودو ان شاء الله. هاد الخطرة راح نسيو نلعبوا ال1 في 1، نسيو نبدلو شوية، malgré تجيني شوية صعيبة على ال2 في 2. المهم Rocket League غير كما داروا mise à jour وزادوا ال voice chat، تما راح تولي تقد تهضر مع ال teammate تاعك ولا هكا، مليحة شوية باش تنجم تعطي les infos لصاحبك ولا. كيما راكم تشوفوا تروحوا هنا لل settings، تروحوا ال audio، تنجموا تزيدوا ال voice وتنقصوا لها منا في هاد ال voice chat. même تنجموا تروحوا للشات، هادو الاعدادات تاعها تنجموا تطفوها ولا تشعلوها منا. عندكم push to talk، كيما انا دايرها normal قالع push to talk، تما نهضر direct. ما نطولش عليكم، خلونا نبداو. Let's get started. ايوا كما كنتم تشوفوا انا بدينا، لقينا partie finally. يا ربي غير ال ping ما يطلعليش وصاي، خطاني لاكي بزاف هاد الايامات. ال rank تاعنا راه طايح شوية في ال 1 في 1. انا في ال plat 3 ولا ال diamant، انا ما لا plat 3. باك نطلعو هاد الفيديو ان شاء الله، باك نطلعو سين بلعو. ايوا نضربو البالون ولينا easy goal 0 بديا كيما راكم تشوفوا مليحة. ولت لنا ندو ال boost. اي نبلعو له. طرطقني the fuck. او مزيان عطاه مزيان. هاي عليه مين طرطقني. اوه close close، معلش نولو. هاي شي تعالى جاي agressif. مادو agressif خاصك تفيكي لهم بزاف normalement، الله اعلم. ال kick off ماش عارف نديرها، نفيكوه شي تعالى نبلعو له. هاي خليته يطرطقني باش نماركو. هدية خلى الجول خاوي، تدخل easy. ما صدقتش الغالب. فين ندير reset ولا يا هربت. يجي ربحنا partie الاولى. ال game اللي بعدو لقينا partie واحدة اخرى كما راكم تشوفوا، ربحنا partie الاولى. ال partie بالك نربحو بالك لا، ما على باليش. ندو ال boost تيم بالعوله ولا نولو كي ضيعها. لا لا درت غلطه. ايوه تولي easy goal. Lag lag مركيتها بال lag. مزيان عطاها. ال dribble. اي بعيدة. نولو face نولو face، مازال مازال. Pinch pinch. اي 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 ضعيفة بزاف. ندو ال boost تو dribble. Easy goal. طرطقني معليش. 2-1 رابحين. ربحنا kick off normalement ولينا easy 3. ايوه دخلت وسيفاها. دخلت. ايه كترو. نفايكو ندو ال boost ونولو. ايوه ينعل والديها. backflip. دخلت بعيدة. ما تقولهاش ما تقولهاش. اي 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 رباني مكاننا. معليش partie زوج خسرنا، بالك نزيدو partie ولا زوج عندك تبلي easy toxic direct. معليش. ايوا كما كنتم تشوفوا بدينا partie جديدة، مش عارف السادسة ولا السابعة. نديرو son بصح ال lag، الله يبارك ال lag البدية lag رباني. سي نطلع مع الول مصي. بعيدة. ادو ال boost اصبر. اول جا طريقي انا خاطيني. ايه متفيكه. اقار علي. نقلبوها freestyle صح. اوه قريب من الماكينة. لا ما تحشيها ليش؟ تحشيها ليش؟ سبي يدير freestyle ولا شو طمعني. هاي هاي عندك هاي خليني ايوه. ايه اركينا له. Thank you thank you. اي نسوي نطلعوها من. خلينا كما خيرك. ايوه. اي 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 هادي شاماسي ياك normalement. ندو ال boost باش يتيري. اصبر شو ندوها مليح. اوه close close close. طيب المركوله. Double. اوه قلعها يا رب. معليش خلينا يربح. GG.